اولا يعني كنعرف انا الاسبوع اللي فات انتشينا بواحد الانتصار اللي كان مهم امام الفريق ماميلودي سانداونز. نظن هذا الانتصار هذا اللي عطانا واحد يعني بصيص من الامل اننا نكسبوا ورقة ديال التاهل للدور الموالي، لكن عبر المرور بهذه المباراة هذه نظن ان من بعد الانتصار اللي كان انتصار كبير بالنسبة لنا، يعني حققوا اللاعبين المبتغى. يعني ما كان سهل لان الظروف اللي كان كتعيشها الفريق، يعني نقطة واحدة في هذه المجموعة كانت كتخلينا اننا نستعدوا بشكل جيد واللاعبين يأديو المباراة بشكل كبير، ولكن يعطيو في ما في جهدهم باش يحققوا نتيجة الانتصار. الحمد لله تأتنا ذلك بفضل الله سبحانه وتعالى والمجهود ديال اللاعبين وكذلك الجماهير اللي ساندتنا، فبينوا على انهم قادرين يديروا اكثر من هاد المجهودات اللاعبين. ففي اول يوم يعني ديال التدريب كنظن ان حثيت اللاعبين على انهم on doit oublier، نساو النتيجة ديال الانتصار، لان امامنا نهائي ثاني امام فريق اللي هو فريق عريق. لا تنسوا تشتركوا بالقناة وتضغطوا على زر الجرس. شكرا.